أقصر ملامك يا نذير، أقصر ملامك يا نذيري، فاليوم أمعن في سروري. إن كنت تحسب أنني بالذنب أرتع في سعيري، فرغ لقلبك مصحفا وأصخ لمنشره البشير. أنا في إسار خطيئتي حيران، يقتلني مسيري، لكن لي أملا بساحة جود تحنان الأمير. قد جئت أعثر في الهموم، وعدت أرفل في السرور، ونزعت من ثوب الشقاء، وعدت في حلل الحبور، وقبضت من أثر الرسول ولاية البدر المنير، وعرجت أحمل ريشتي لأخط في صحف الحرير، ولأكتب مدح الأمير مداده أحداق حوري. رفرف لواء الحمد، رفرف لواء الحمد، شكرا للولاية والطهور. وأبح لشيعة حيدر جنات عدن بالقصور، من كل منتجب بطيب الأصل مصفي الضمير. فسعدت فسعدت أنت بحبه، وأجبت داعية الأمير، فافرح ففيه تغيظ من غدروا بداعية الغدير. طوفان آل محمد في الأرض يعصف بالشرور، وعلي أشهد أنه محض اللطيف بن الخبير. أسماؤه وصفاته مكتوبة وسط الصدور، وهو الشهيد على الخلائق، عالم ما في الضمير، ومدير أفلاك السماء فأمرها بيد المدير. وعلي ظل الله رغم معاطس النزر النكير، وحجابه وعلي سر الله عز وجل من سر خطير، وحجابه في الغيب دق ورق من في أبد الدهور. يطير الحب تمساع قبل ما رحلتك تبحر إلى صوب النجف، لشرف إلى نفس النبي حيدر. شق قلبي ترى بوسط مثل حبة مسك أبيض، أخذها وحافظ عليها من عبد اللي يترفض، وخيقه وحاسبه وراعي ترى من الحب هشيش وغض، بس للطيب مثلك ولأهل ناصبه أقشر. حفيف الحب أحس به من بعد والطينة غلابة، وعلي وش تدري الدنيا البين وبين أحبابه، اش تفهم من فداه بدم عسل ما صابه الصابة. لو حظ حارث الهمدان قلب ليلة مسهر، اش تفهم أم ضلت بالمودة قلوب مرتابة، افتش تفهم شهقة الزوار من تسجد على بابه، تحس همس الملك تمسح جنحها برود حجابه،
ويلف برد الولاية قلوب بالدر تزهر من الذر. علي علي الواحد بلا ثان يا حجة إلى المعبود. علي الواحد بلا ثان يا حجة إلى المعبود. يا لجة علم طاني يا باسط شفوف الجود. وفدنا عليك يا مولاي وبابك ما يرد وفود. بعد لولاك والسواك عمود الصبح ما طر. علي وهم الفكر عنه ظل مصفد ومحبوس. علي وهم الفكر عنه ظل مصفد ومحبوس. وربك لولا هذا الكون وربك لولا هذا النور تم بين الفلك مطموس. يا معنى العزب عنه لا معقول لا محسوس. شهود وغيب في دارة ضريحة سرها يتفسر. علي الما يفتر الولهان عن ذكرى وسل داود. تقطر للزبور بحور شوق ولا أفق محدود. وسايل من حسن يوسف وخدود التقول ورود. عكس نور علي بوجهه وظل يوسف لم حير. علي علي دار الفلك بيده وعلي ثبتها بالتدبير. علي الباسط علي القابض وبيده للشمس تكوير. علي اللي دمدم حصون الكفر من صاح بالتكبير. فالأحزابها بعزمه والأفراياتها بخيبر. علي الرافع علي الخافض علي نون القلم واللوح. وعلم الأنبياء قطرة من طم بحره المسفوح. فهذه الرواية لطيفة تقول بأنه موسى لما أخفى صاحب الخضر عليه السلام كان يستفيد منه. أي شيء مبهم كان الخضر يفسره. بس شيء واحد تعجب منه موسى من الأمور أن طير اغترف غرفة وصبها بيد موسى عفوا بيد الخضر وراح لا شربها ولا شيء. فالخضر موسى سأل الخضر عن معنى هذه الإشارة. قال هذا الطائر يريد أن يقول ما علمكما في جنب علم وصي النبي الأمي إلا كغرفة ماء في بحر اللج. علي علي الرافع علي الخافض علي نود القلم واللوح. وعلم الأنبياء قطرة من طم بحره المسفوح. شل أملاك وعزرائيل من جبريل ومنه الروح. طوع بخنصر القدرة يا الطالب لتبصر. علي الما غاب عنا الغيب فوق العالم القدسي. شنه السدرة شنه السدرة شنه حجاب شنه العرش والكرسي. علي رب برام النور صب بقالب الحسي. يا عاشق علي صل عليه وبذاته تفكر. علي الأول علي الآخر يا محور عالم الإمكان. علي الباطن علي الظاهر علي ينصور القرآن. يا حج القبل عنه وحد ربه الديان. يا حصن الله اللي من أم أمم من الفزع الأكبر. يا حصن الله اللي من أم أمن من الفزع الأكبر.